السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنقدم معكم الحامض مرقد أو مصير. حنا كنقولوا الحامض مرقد. هنا عندي الحامض اللي غسلته مزيان، كنغسلوه مزيان وكنقيه بهذه الطريقة، كنقيه وكنقطعوه على 4. ندوز باش نديرو في القرعة. نديرو في القراعي اللي غسلتهم مزيان ونشفتهم. دابا غادي ندير فيهم الحامض ديالي. انا هنا القراعي عقمتهم، درت ليهم الماء طايب وغسلتهم مزيان. دابا غادي ندير الحامض ديالي في القرعه بهذه الطريقه. صافي بعد ما عمرت الحامض ديالي في القراعي، دابا ندوز ندير ليه الملح. الملح انا درت 4 المعالق في كل قرعه، 4 المعالق ديال الملح. صافي كنخوي عليه الماء، كنخوي عليه الماء حتى كيتغطى ليا الحامض بالماء. ندير واحد الكيس بلاستيكي وكنسد عليه، كنسد عليه وكنحركو مزيان باش هذيك الملحه تذوب. مره نبقاو نحركوه باش تذوب لينا ديك الملح. صافي كنسد عليه مزيان مده ديال 15 يوم، ما كنحلش عليه حتى كدوز 15 يوم وكيكون واجد. كنتمنى هاد الطريقه تنال اعجابكم، والسلام عليكم والى فيديو اخر ان شاء الله.